السلام عليكم اخوان، نتمنىكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير. هذا الفيديو ان شاء الله نهضروا على شنو وقع في الحسيمه في 2016 2017 وخصيصا على الحراك الريفي. الحراك الريفي هو موجة احتجاجيه اجتماعيه بدات في منطقه الحسيمه سنه 2016 2017. هذا الحراك بدا بسبب حادث مأساوي، ولكن بسرعه تحول مطالبه جماعيه بالكرامه والتنميه وفرص العيش الكريم. نهار 28 أكتوبر سنة 2016 كان شاب السمية ديالو محسن فكري خدام في بيع السمك في الحسيمة. السلطات صدرت له كمية من السمك حجة أن داك النوع من السمك كان ممنوع في داك الوقت. من بعد تصرمت السلعة ديالو داخل شاحنة الأزبال. محسن دخل داخل الشاحنة باش ينقذ الرزق ديالو، لكن فجأة شعلت الماكينة ديال الأزبال ومحسن تطحن داخل شاحنة الأزبال قدام الناس. هذا المشهد كان صادم بزاف المغاربه، والفيديو ديال الحادثه انتشر بسرعه في السوشيال ميديا، وفجاه المغاربه كاملين ولاو كيهضروا على الحقره، الفقر، سوء معامله المواطن وغياب الكرامه. وبعد وفاه محسن خرجت مظاهرات ضخمه في الحسيمه. في الاول كانت المظاهرات كتطالب بالتحقيق في موت محسن فكري ومحاسبه المسؤولين، ولكن مع الايام الاحتجاجات ولات اكثر، والناس ولاو كيطالبوا مستشفى للسرطان، جامعة في المنطقة، فرص شغل، رفع التهميش، تحسين الطرق والبنية التحتية، وكذلك محاربة الفساد. والريف كان عنده إحساس تاريخي بالتهميش مقارنة مع مناطق أخرى. أبرز اسم خرج في هذا الحراك الريفي هو ناصر الزفزافي. كان شاب من الحسيمة معروف بخطابته القوية وسط الساحات، والناس شافوا فيه صوت الريف لأنه كان كيهضر على الظلم، الفساد، الكرامة والتهميش، وكان كيأكد بزاف باللي الحراك سلمي. وباش نفهموا الحراك خصنا نعرفوا تاريخ الريف. منطقة الريف عندها تاريخ طويل ديال المقاومة ضد الاستعمار الإسباني، ومن أبرز الشخصيات التاريخية محمد بن عبد الكريم الخطابي. منطقة الريف عرفت الحروب والتهميش الاقتصادي، الهجرة وضعف الاستثمار. هادشي اللي خلى بزاف ديال الشباب ديال الريف يحسوا باللي المنطقة ديالهم مهمشة. وهذه الاحتجاجات استمرت شهور، مسيرات ليلية، تجمعات في الساحات، شعارات اجتماعية وسياسية، وكذلك نقل مباشر على فيسبوك. الحراك بدا كيجيب اهتمامات كبيرة إعلامية داخل المغرب وخارج المغرب، ولكن مع الوقت التوتر بدا كيزيد بين المحتجين وبين السلطات. في ماي 2017 وقع حدث مهم. تقال باللي ناصر الزفزافي وقف خطبة في أحد المساجد وقال بأن الخطبة كتستعمل ضد الحراك. وواحد النقطة في هذه المسألة هذه قبل ما نكملو، كنت سمعت أنا شخصيا من بزاف الأصدقاء ديالي اللي هما في نفس المنطقة بأن السيد ناصر الزفزافي ما وقفش الخطبة ولا شي حاجة، بل استنى لقى حتى يسالي الخطبة ديالو عاد هضر هو. يعني ما هذا الحدث كيقولوا بأنه ما وقعش. وهذه الواقعة اعتبرتها الدولة تجاوز خطير وتصدر الأمر بالاعتقال ديالو. والزفزافي اختفى أيام قليلة، ولكن تم الاعتقال ديالو في عملية أمنية كبيرة. الاعتقال الزفزافي خلق احتجاجات أكبر في الريف، وتم اعتقال عشرات النشطاء والصحفيين والمتظاهرين، والتهم كانت كتشمل المس بأمن الدولة، التحريض وتنظيم احتجاجات غير قانونية، بينما النشطاء قالوا بلي كانوا غير كيطالبوا بحقوقهم الاجتماعية. وفي 2018 صدرت أحكام ثقيلة، وبعض قادة هذا الحراك خداو 20 سنة سجنا. وهذه الأحكام خلقت جدل كبير وسط المنظمات الحقوقية، الإعلام الدولي والرأي العام المغربي. وهذه النقطة كانت من أكثر الحوايج المثيرة للجدل. الدولة وبعض الأصوات قالت باللي بعض الشعارات كانت خطيرة أو فيها نزاعات انفصالية، ولكن بزاف من النشطاء ديال الحراك كانوا كيقولوا باللي حنا مغاربة ومطالبنا اجتماعية فقط. لهذا بقى النقاش منقسم. منصات فيسبوك كانت سلاح قوي في الحراك، بث مباشر، فيديوهات احتجاجية، نقل الاعتقالات ونقل الخطابات. وهذا الشيء خلى الحراك يوصل للعالم كامل بسرعة. والحراك خلى تأثير كبير، رجع النقاش حول التهميش، كشف قوة السوشيال ميديا، خلى الشباب يهتم أكثر بالسياسة، وخلق نقاش حول احتجاجات وحرية التعبير. كاين ثلاثة الآراء منتشرة. الرأي الأول
الحراك كان حركة شعبية سلمية طلبت بالحقوق وبالعيش الكريم. الرأي الثاني، بعض الشعارات والتصرفات خرجت عن الإطار الاجتماعي وهددت الاستقرار. والرأي الثالث كيقول بلي أن الملف كان خصو حوار أكبر من الاعتقالات. الحراك الريفي ما كانش مجرد احتجاجات عادية، بل كان واحد من أكبر الأحداث الاجتماعية في المغرب الحديث. بدا بموت مأساوي ديال الشاب محسن فكري، اللهم اغفر له وارحمه، وتحول صوت جماعي كيطلب الكرامة والتنمية. وحتى اليوم باقي كيتذكر. حدث مهم قسم الآراء في المغرب وخلى أثر كبير في المغرب الحديث. وهنا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو الإخوان اللي باقي معنا 3 دقيقة. شكرا بزاف على التتبع وعلى الدعم، وكنطلب منكم هاد النوبة كلشي يشارك هاد الفيديو باش كلشي يعرف الأحداث وكلشي يعرف شنو داير. وشكرا بزاف الإخوان، والسلام عليكم.